الآن الكلمة للسيد شافع بوعيش رئيس المجموعة البرلمانية لجبهة القوى الاشتراكية. السيد رئيس المجلس الشعبي الوطني، السيد الوزير الأول، السادة أعضاء الحكومة والطاقم المرافق، زملاء النواب، أسرة الصحافة والإعلام، السلام عليكم. الزلف اللاون. بمناسبة هذا الشهر الفضيل نحيي المواطنين من نشطاء الحركة الجمعوية والمتطوعين والمتبرعين من أهل الخير الذين يسهرون على توزيع وجبات الفطور على عابر السبيل والمحتاجين والمرضى في المستشفيات في حين يعيش أبناء كبار المسؤولين في الجزائر حياة مزدهرة بأموال الشعب والفساد والرشوة، ويتفرعنون على البسطاء كأن الجزائر ملك لأجدادهم أو إرث لآبائهم. فنقول لهم لهذا المسؤولين بأن آدم كلا تفاحة وخرج من الجنة، وانتم كليتوا الجزائر بأكملها وطامعين دخلوا الجنة، والله ما تدخلوا. إن مخطط عمل الحكومة يتغنى بتكريس دولة القانون في الجزائر، في حين أن الواقع يبين العكس. فمثلا النيابة العامة لمحكمة غرداية، وأتوجه إلى السيد وزير العدل وحافظ الأختام، فمثلا النيابة العامة لمحكمة غرداية وجهت تهم جنائية خطيرة في حق قيادات في الأفافاس، منها محاولة القضاء على نظام الحكم أو تغييره، في حين نجد أن الذين يشكلون خطرا على استقرار البلاد يحظون بحماية ولا عقاب. إن الأفافاس يندد بالتعسف الممارس على المناضلين السياسيين والنقابيين في بلادنا، ويعبر ككل مرة عن تضامنه مع المواطنين والمناضلين والنقابيين الذين يقاومون كل يوم الحجر والقمع في البلاد. السيد الرئيس، السيد الوزير الأول، أسابيع عقب عملية انتخابية تميزت بعزوف كبير وتتويج عنيف ومزيف لقوى المال في إعادة تشكيل الحقل السياسي، والنقص الفادح في التشريع الخاص بضمان انتخابات نزيهة باعتراف من رئيس لجنة مراقبة الانتخابات. نحن مدعوون لمناقشة مخطط عمل الحكومة في ظل سياق اقتصادي واجتماعي وسياسي مقلق للغاية. فبالنسبة لجبهة القوى الاشتراكية الأفافاس، قبل أن نعلق على المخطط، فنحن نذكر بأن التحليل الذي نقوم به بخصوص طبيعة الأزمة الوطنية لا يسمح لنا باللعب بالنظر إلى أطراف اللعبة التي تتحكم بها السلطات العمومية. ما الذي نستنتجه من مخطط عمل الحكومة؟ من حيث الشكل، الوثيقة هي عبارة عن مطويات كتالوج وعناوين، وهي مجموعة من تدابير وإجراءات دون آجال حقيقية على الأقل للسنوات القليلة المقبلة، ويصعب تحديدها، خصوصا أن حصيلة حكومة عبد الملك السلال لم تقدم للنواب، الشيء الذي يشكل انتهاكا لأحكام الدستور. يظهر البرنامج بعيدا عن الاستجابة للتحديات التي تواجه البلاد وحلحلة الأزمة السياسية والاقتصادية والأخلاقية، وبعيدا عن الاستجابة لأولويات والحاجيات العديدة
للمواطنين والفاعلين الاقتصاديين. بإلقاء نظرة عن مخطط عمل الحكومة اتضح أن مصدر التناقضات هو أن هذا المخطط ما هو إلا نسخة سيئة من الوثيقتين التي سبق وأن اعتمدتها حكومة عبد الملك السلال. الأولى هو نموذج جديد للنمو الاقتصادي اعتمد يوم 26 جويلية 2016 من قبل حكومة السلال، التي نشرت ملخصا منه في 10 أبريل 2017 أي قبل التشريعيات الأخيرة. يوفر هذا النموذج الجديد على وجه التحديد فترة الإقلاع 2016-2019، المرحلة الانتقالية 2020-2025، وفترة الاستقرار 2026-2030. ولكن منذ ذلك التاريخ الأزمة الاقتصادية تفاقمت مع الانهيار المستمر لأسعار النفط، ونحن بالفعل في عام 2017 دون أي احتمالات إقلاع بحلول عام 2019. الثانية هو تنفيذ برامج كفاءة الطاقة الوطنية وتطوير الطاقة المتجددة الذي وضع واعتمد في عام 2012، ما يعني قبل تفاقم الأزمة بعد الانهيار المفاجئ والمستمر لأسعار النفط. يكفي القول أن الحلول الواردة في هذه الوثيقة الآن تجاوزها الزمن على الأقل جزئيا. كيف نفسر إذن وضع برنامج عمل بوثائق مرجعية يعود تاريخها إلى عام 2012 و2016 بغض النظر عن الواقع الذي تدهور منذ ذلك الوقت؟ أليس من الحكمة أن نقيم الوضع الاقتصادي لمنتصف 2017 واستعراض على الأقل الافتراضات والتدابير الواردة في المرجعين؟ من حيث المضمون مخطط عمل الحكومة هو أيضا موضع شك. من حيث الأولويات يبدو أن البرنامج يفضل المدى المتوسط أي سنوات 2020 إلى 2030، وإن كان المدى المتوسط يبقى هاما علينا أن لا ننسى أنه يرتكز على سنة 2017 أو السنتين المقبلة، وذلك لأسباب سياسية واقتصادية. كان على مخطط الحكومة أن يركزوا على المدى القصير وعلى التجنيد الاستثنائي للقوى الحية لتجاوز هذه المرحلة والحد من تفاقم الأزمة وتدهور القدرة المعيشية. لذلك على المدى القصير فإن الحكومة لم تفكر سوى في تجديد إدارة الميزانية، وركزت على قدسية الحفاظ على التوازنات المالية التي طالبت بها المؤسسات المالية الدولية. باختصار الحد من الإنفاق العام وزيادة الموارد المالية خارج النفط والغاز، مع خطر التوجه نحو الاختيارات السهلة والمكلفة اجتماعيا والمتمثلة في خفض الدعم والتحويلات الاجتماعية الأخرى دون العودة إلى التشاور نظرا لضيق الوقت، وزيادة الضرائب على الدخل أي خصم من المصدر التي هي أسهل طريقة لجمع الضرائب بالنظر إلى التهرب الضريبي الواسع النطاق والذي يقع بعيدا عن متناول السلطات الضريبية. من الأسهل بكثير زيادة العبء الضريبي على أولئك الذين يدفعون بالفعل التزاماتهم الضريبية، وهذا يعني الطبقات الاجتماعية الأجيرة والطبقة المتوسطة أو ما تبقى منها على المغامرة ضد أولئك الذين احتالوا وغشوا عن دخلهم الحقيقي. بالرغم أن حجم الضرائب على الدخل العادي أو حتى على الاستهلاك TVA بلغ بالفعل حدوده، وبالنظر إلى مستوى الفساد والتهرب الضريبي والاقتصاد الموازي فإن مبالغ مالية خيالية لم يتم تحصيلها. على المدى المتوسط الخطاب حول تنويع الاقتصاد الوطني لم يعد مقنعا، كون الحديث عن تنويع الاقتصاد عاد بمجرد انهيار أسعار النفط. إن تنويع الاقتصاد الوطني لا معنى له إن لم يندرج في استراتيجية وطنية بأهداف اجتماعية واقتصادية وسياسية وبيئية واضحة. ومن الضروري جدا أن تطور وتنفذ وتراقب ديمقراطيا تلك الاستراتيجية من قبل جميع القوى الحية للبلاد داخل وخارج البرلمان.
كيف يمكننا أن نصدق برنامج الحكومة الذي وضع الأولوية لافتراش السجادة الحمراء للاستثمارات الأجنبية المباشرة بما في ذلك خوصصة المؤسسات العمومية؟ في السياق الأوسع، التنمية التي تحتاجها الجزائر من جميع المستثمرين يجب على الدولة من خلال مؤسساتها العمومية والقطاع الخاص المحلي من خلال الشركات والمشاريع الإنتاجية الجالية في الخارج من خلال المهارات والقدرات المالية، وفي نهاية المطاف المستثمرين الأجانب رأس المال والتكنولوجيا والكفاءة. تفعيل سياسة استقطاب يجب أن تستهدف في الوقت نفسه كل هؤلاء الفاعلين سواء بشكل تنافسي أو مكمل ووفقا لشروط استراتيجية التنمية الوطنية. السيد الرئيس، السيد الوزير الأول، زملاء النواب، في غياب هذا المنظور كيف نصدق أكثر مصطلح تنظيم السوق بما في ذلك السلع الاستهلاكية العامة من خلال مضاعفة الرقابة وتشجيع العاملين في الاقتصاد غير الرسمي في العودة إلى الرسمي، أو حث المتعاملين للتوافق حول المعايير المسيرة للسلع ذات الاستهلاك الواسع؟ إعادة هيكلة وتنظيم السوق الوطنية هي أكثر تعقيدا بكثير. يعد اليوم مكان لتعايش أحيانا بشكل عنيف بين نوعين من اقتصادات، العموم والخاص، ولكن أيضا غير الرسمية والقانونية، وينظم من قبل 4 أشكال من الأسواق: المسير إداريا، المحتكر، الموازي، التنافسي، على أساس الزبانية والتعسف. ومن الواضح أن تنظيم هذا اللغز سيكون معجزة، خصوصا كما نعلم فإن المصالح التي تستفيد منه تمنع أي عمل في ذلك الاتجاه. فليس بزيادة عمليات المراقبة أو إصلاح إدارة السجل التجاري سيتحول الوضع جذريا. في هذا الشأن كما هو الحال في العديد من المجالات الأخرى، المسألة تعود إلى القانون في إعدادها وتنفيذها والرقابة الديمقراطية عليها، والسؤال هو ليس فقط تقني أو اقتصادي بل أكثر منه سياسي. أخيرا، كيف نؤمن أكثر في المدى المتوسط أن الجزائر سيكون لديها خليط الطاقة 40% منها طاقة متجددة؟ لهذا فإنه يجب ليس فقط استثمارات ضخمة في هذه الطاقات، ولكن إنجاز مشاريع ضخمة ذات الصلة وفي أقرب الآجال. لكن الآن وفي غياب الموارد المالية فكيف يمكن إنجاز هذا البرنامج، خصوصا أن جزءا كبيرا من هذه الموارد تستلزم أي وقت مضى استكشاف وتطوير النفط. السيد رئيس المجلس الشعبي الوطني، السيد الوزير الأول، زملائي النواب، إن الثروة المالية الناتجة عن الريع النفطي لم تسمح في الجزائر فقط بشراء السلم الاجتماعي، بل سمحت في المقام الأول بتسهيل التقاسم العشوائي للموارد المالية بين عصب الحكم، وبالتالي فإن الريع استخدم لشراء السلم الاجتماعي بين العصب، كما استخدم لشراء التحالفات الدولية الضرورية لضمان استمرارية النظام. إن الخطر الأول الذي يهدد البلاد هو تلاقي عصب النظام والتحالفات الدولية وفقا لمصالح ذات مقاربة متوحشة، والتي لا صلة لها بها بالمصلحة العامة. إن الأففاس يناضل ضد القوانين الغير وطنية والغير اجتماعية. الصار على أحسن ويناظر على الصار على أحسن توظيف للمال العام الذي هو مال كل الجزائريين، وفرض العدالة والتساوي في تحصيل الضرائب مع محاربة التبذير والغش بكل أشكاله
عاشت الجزائر. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. صحة فطوركم وصحة سحوركم. السلام عليكم. شكرا. السيد شافع بوعيش رئيس المجموعة البرلمانية لجبهة القوى الاشتراكية.